مشاهدينا الاعزاء هكذا تتواصل الانطلاقات، اعلنت على بركه من الله. ثم عون من اللجان المنظمه انطلاقه هذا الشوط الرئيسي للابكار المفاريد من مسافه 1200 متر. ابدا بدايه مع مقدمه الشوط ليرى في هذه اللحظات من تتسلل على عرش الصداره مخيفه مرضي بن دوحان العرنون، من يقدم لنا مخيفه ومن تحمل ترشيحه ابو عزام في هذه اللحظات، من رشح لنا هذه البطله مخيفه، من بدات تكون هذا الفارق الكبير. ما شاء الله تبارك الرحمن على هذا العرض الجميل يا من تقدم لنا مخيفه مرضي بن دوحان العرنون المركز الثاني في هذه اللحظات، في هذه اثناء القدوم والوصول في هذه اللحظات. من قبل هنالك القادم يبدو انه شعار حاكم من مرجل الفريقي، من يقدم لنا هنالك حضور المركز الثالث. وصلت في هذه اللحظات هنالك بروق عبد العزيز سالم عيد العدوي رابع المراكز مغادره، ولكن لنا عوده مع الصداره، لنا عوده مع القياده. من يقدم لنا مغادره على المركز الرابع عبد العزيز بن عمرو العطوي، ولكن لنا عوده مع مخيفه وعرض الامتار الاخيره. التوقيت في خطر ومن تقدم لنا مخيفه. سلام عليك على هذا العرض الكبير تهانينا والف مبروك. المركز الثاني في هذه اللحظات الوصول بشعار حاكم المرجي الفريق المركز الثالث كان الوصول مع هنالك بروق عبد العزيز سالم عيد العطوي المركز الرابع. الوصول في هذه اللحظات مع رابع المراكز ندى وفهد بن سلام الطوفي العطوي التوقيت الزمني. ولحظة وصول في هذه اللحظات مخيفة بزمن وقدر دقيقة 40 ثانية 91 أجزاء من الثواني كأفضل توقيت سجل في هذه اللحظات. تهانينا والف مبروك لجميع الفائزين.